شنو دير؟ هذا هذا ويتي على وليدي، ويتي على وليدي. يلا الكبيده مشي. يلا. صباح الخير عليكم الخوت، كي راكم لاباس يلا. عليكم؟ تما سير. نتمنى لكم تكونوا يلا. بصحة جيدة ان شاء سير. الله يا ربي، سير وحدك. والاحوال جيدة سير. ان شاء الله يا ربي. وانا اليوم ان شاء الله بسم عرفتي الله. راني طالع المركب وداي الدواء. جيبي الدواء. هذا هو حبيبي. جيبي الدواء، انا عارفك ناسي. نديو الدواء للطبيب اليوم ان شاء الله. نشوف كيفاش صباح مسكين اليوم، ما يقدرش يشوف فيه الانسان، والله ما يقدر يشوف فيه الانسان. راه تما حتى الوراق وكلشي. لا يلا حول ولا الله قوة إلا بالله. يهديك. صعب ما نطولوش في الفيديو ان شاء الله. داك اللي دوك المعرفة. ها نعمو، ها احنا انا وياه مسكين في المركب والوالدة. زيد. ها انتم اخوتي العزاز. شامو. أولدي. اميمو. ها. ها؟ بزاف. 3 سنوات مسكين. امين. يعني هذه 4 ايام ولا 5 ايام ما بقاش كياكل، ما بقاش كياكل. وكيف يدير ياكل؟ اللسان خرج بوحدو. ايوا راه خارج بوحدو d'origine مسكين. ماشي من الخلوق عاد خرج. من الخلوق. ودابا كي كيدير ودابا زاد تنفخ بزاف. دابا داكشي اللي بان لي من فوق. دابا تنفخ له بزاف يعني. مسكين راه تستعجلوا به، شنو جالسين كيقولوا؟ صحيح. ايوا نتمنى الله. عربية يمكن. عربية. شكون حنا؟ طريق مولاي يعقوب. خويا وفي هذا امي وكنتفرحوا لها به ما شافولاش. واش مريض ولا ما مريضش؟ ما دوزت ما والو. دوزنا حبيبي. دابا ولا هاد العلم في التلفازه كيقول هيا طيح لك، هيا طيح، هيا. هيا عطية. صافي الحمد لله. وصافي المنزل. صافي. وصافي حبيبي، صافي. صافي. صافي حبيبي، صافي. هاي رقد مسكين اليوم، راه هاي رقد، ترقد معاه الوالدة. نتمنى والله الشفاء. صافي الحبيب، صافي ولدي، صافي الحبيب ديالي، صافي. راه سيمانه ما كلاش. لا خليها الكتب تجي الدكتورة. اي والله ما لك الحمد. كنبدل لك الحبيب. الله يجعل دمك بسم الله الرحمن الرحيم. توكل على الله. والله الا مشيت شريت له حويجات، شريت له حويجات مسكين باش هادي ديالك، خديها لك عمو. شريتهم لك عمي. هذوك ديالك. عند البرد امي خليه يكبر فيهم امي انت، انا ما عرفتش القياس. مسكين امي انت، انا خيي امي انت. يا حبيبي ماشي مشكل يا حبيبي. هادي ندير فيهم داك اليوم. الكبيده هاك دير هذول المسخين. ولا دابا اللي نصبنهم نولي نصبنهم مزيان. شفت الرياقه مزيانه؟ تفكرت وانا قلت هات نشري له رياقه. رضوان غياخذ للدار ولا؟ انتم مسكين شنو نسوي؟ اولدي اولدي. ايوا دعواتكم معها المهمات، ماشي الخاطر ما تزعلش نديرو هذا الفيديو راه ربي اللي يعلم. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. اللي عنده شي مريض الله يشافيه. دعواتكم المتتبعين ديال العزاز والمهمات والخوت والخواتات فين ما كنتو، تحية لكم. ها انتم، ها محمد سلطان. واللهم لك الحمد. اللي جابها ربي هي اللي غادا تكون، الحمد لله. السلام عليكم العزاز، تحية لكم الحبيب، تحية لكم المهمات، وتحية لكم الحبيبات المهمات، وتحية للكبيدات. كي اي واحد كيقول المهمات كبيده، وانا نقول المهمات كاملين حبيبات وكبيدات. تحية لكم العزاز وكنشكركم بزاف. وعاد ساليت من عند محمد سلطان، راكم يعني شنو نقول لكم، نهار ديال الشقا كبير بزاف والله. الا رجلي بداو كيحرقوني وراني في الشارع كنتسنى غير طاكسي باش نهبط نمشي بحالاتي للدار. ومحمد سلطان راه رقد اليوم وجاب الله السبب، يعني ما نقول لكمش كيفاش، يعني السبب كيفاش رقد، ولكن الحالة ديالو ما كتعجبش. وكنتمنى منكم الدعوات ديالكم معاه. وش نقول لكم، الوقفة ديالكم، الدعاء والصلاة والمعاملة ديالكم طيبة والشكر لكم، فهو كيرجع الفضل لله وكيرجع فضل لكم المتتبعين العزاز. شوفوا اقسم بربي راني في الشارع، ما قدرتش نقول لكم باش راني حاس ولا باش راني زعما باش راني كلشي، ولكني باذن الله تعالى وتبارك ما غاديش ندوز ولد خويا مهما كان قالوا فيا ما قالوا فيا وشنو قالوا فيا وعلقوا ليا، ولكن ما عمري في حياتي غادي ندوز ولد خويا. ماشي غير ولد خويا، خويا مهما اللي كيخرج من البطن ديالي ما غاديش ندوزو. ولكن شوف، راه الانسان فهذا ابتلاء من عند الله تعالى وتبارك، وهذا حب من عند الله كيمتاح الانسان. ولكن كنقول الحمد لله والشكر لله على كل حال. وكنتمنى من المهمات الشريفات ديالنا، الحاجات، الابات، الخوت، البنات كاملين اللي كيشاهد اي فيديو يبارطاجيوه للناس. دير واحد الجزاء، دير واحد الخير. شنو هو هذا الخير هذا؟ دير واحد التعليق زويون ودعم هذا الفيديو هذا يوصل للناس. كاينين الناس اللي باغيين يديروا الخير، وانتم كتعرفوا شنو هو المصاريف ديال الطبيب، وكتعرفوا شنو هي المعاناة ديال الطبيب وكل شيء. الاب ديالو ما كيعرفش مسكين حتى فين يتحرك وكل شيء. فانا هو الشيء المجهود ديالي اللي راني واقف، ما انا غير سبب، انا غير سبب، وربي هو كل شيء، هو كل في الكل. والحمد لله. وراه الام ديالي باتت معاه. كنت باغي نبات معاه انا وندير لكم فيديو معاه انا في وسط السبيطه، ولكن الام قالت لي لا ولدي غادي باش يقدر على حساب les couches، على حساب شي حاجة. راه قلت لها والله تنبدل له les couches، والله تنبدل له les couches. وكنقول للناس صحاب تعليق سلبية، بيني وبينكم الله، بيني وبينكم الله سبحانه وتعالى. لانني علاش راه الانسان ما كيحس بواحد الضر حتى كيكون عنده ولا حتى كيكون فيه هو. ولكن انا ما ندعي حتى شي واحد. بالمرض ولا ندعي لشي وحده بالمرض، لان علاش؟ حنا اللي شايفين شنو هو المرض، حنا شايفين شنو هو، شكون هو المرض. راه لهلا يعطيه لشي مسلم، لهلا يعطيه لشي مسلم، ولا لهلا يعطيه لشي خويا مسلم ولا اختي مسلمه، واخا تكوني عدوتي شي، واخا تكوني عدوتي، والله ما نبغي لك المرض شي، والله ما نبغي لك المرض. المرض ما نبغيه اليهودي ما نبغيلوش المرض. وكنتمنىكم يعني تكونوا شاهدتوا هذا الفيديو بساعة زوينة وساعة جيدة. والله لا عاد نشد الطريق، راني مازال فاس، عاد طلقت منها من الصباح، طلعتها من الصباح، بقيت نجري من هنايا، شديت النوبة ديالي، طلعت سري، قلت امورها، دفعت لهم الدواء اللي جا اللي دفع اللي صيفطوا لينا الناس، الله يكثر خيرهم ويجعل ربي يسهل عليهم. وفي التالي قالوا لنا تنعيطوكم. قلت لها اختي دكتورة شوفي الحل، ديري حل، ديري حل لهذا الطفل هذا. قلت لها راه ما بقاش كياكل، سيمانه ما كلاش، صافي نسالو خرج كامل، نسالو خرج كامل، ما بقاش كيقدر ياكل. علاش؟ هذا الطفل ولا كيعايش بالرحمة الله، هذا الطفل عايش بالرحمة الله. ما عرفنا هذا الطفل واش يعيش ولا يكمل الحياة ديالو، يكمل المسيرة في هذه الدنيا بحالو بحالكم بحال كاع الاطفال كاملين، وإلا ما كانش وما كملش الله لهذا الطفل، فربي سبحانه وتعالى هو اللي كيعرف كل شيء. وش نقول لك، الحمد لله. نتمنى بعدا نكون درت واحد الانجاز ولا واحد الجزاء ولا واحد المبادرة ولا واحد الخطوة ديال الخير، والله هيخلصني على قد النية ديالي وعلى قد الافعال ديالي وعلى قد الخطوات ديالي. وراني داير المجهود ديالي وداير فوق المجهود، وكنشكر الناس اللي كيشجعوني، كيقولوا لي عادل ما تسكتش على ولد خوك، ما تحبش الفيديوهات على ولد خوك، ما ياثروش عليك الناس التعاليق السلبيه، وقف مع خوك، وقف مع وليدو، لانه هو محتاج لك. وانا غير سبب يعني في الفيديوهات ديالي كاملين، انا غير سبب، ولكن كيبقى الكمال على الله سبحانه وتعالى. ما بغيتش نشد طاكسي، قلت نكمل لكم الفيديو، فراني غادي عاد غنشد طاكسي صغيرة حمراء، ومن بعد نهبط لواحد البلاصة كيقولوا لها بوجلود، ومن بوجلود عاد نهبط شد طاكسي من بوجلود عاوتاني وحده اخرى عاوتاني، عاد نطلع لطريق مولاي يعقوب، لان باش نهبط من السبيطار من الفوق. هبطت على واحد الاخت ديالي هنايا، خديت منها الملايه، خديت منها المخده، دوش شريت حويجات لسي محمد باش تبدل له الام ديالي، شريت لهم باش ياكلوا، شريت لهم كل شيء ما هو كان مستحقينه. وعاد ساليت، اقسم بربي لا ثلاثة تغديت حتى شي 5:30 العشية باش تغديت، كليت اللي قسم الله. وش غنقول لكم، الله يجعل ربي يسهل عليكم. دعواتكم مع محمد سلطان، لانني محتاج للدعوات. واي مرار عندك وليدك، واللي يقدر يعاونو يعاونو، واللي ما قدرش يعاونو بالدعاء. انا ما كنبزز حتى على شي واحد باش يعاونو، ولا كنبزز على شي واحد، الله يحسن العون كل واحد الظروف ديالو، واللي عطاه الله يعطيه من فضله، وكيبقى يعني الفضل لله تعالى وتبارك، وكيبقى الجزاء للناس اللي كيشاهدوه واللي كيتابعوا هذاك الطفيل اللي هو كيتسماش طفل، كيتسمى غير ملائكه. هذاك ما دار بيدو ما دار برجلو، هذاك الطفل غير ملائكه، ما دار بيدو ما دار برجلو. وانا راني دابا غنشد طاكسي، ما نطولش عليكم هذا الفيديو العزاز ديالي، وربي يحفظكم والله لا يخطيكم، وكنتمنى لكم ليلة سعيده، اي واحد اللي مضايقه به الله يفتحها عليه. ها انا فراني نشاهد لكم هذا الشارع هذا. الله يرحم لكم الوالدين. كان عليا نسكت كنقول لا ما نضعفش، ولكن دابا غنضعف قدامكم. الله يرحم لكم الوالدين لما دعيو مع محمد سلطان وبارطاجيو الفيديو. الله يرحمكم الوالدين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.